ناس طبعا بيقولوا لك والله يا اخي انت من سافرت اتخيرت وما عارف ليك وشنو شنو. المهم يلقوك اونلاين يرسلوا لك ما بترجع. يا اخوانا الفرق يعني فرق بتاع دول، عرفتوا كيف؟ الفرق بتاعنا معاكم هنا، نحن الاشتراك بنشترك بشهر وبنشتري ب speed، يعني انترنت بيكون بال speed، بنشتري بال speed. يعني في الشهر، شهر ينتهي شغل unlimited، شهر ينتهي تم تدفع 10 دولار. هاي لكن هسه ياهو هنا اشتراكات بتاعكم ياهو هنا، لو زول كبير ياهو، يا لو عندك اسمه شنو ده، ياهو monthly bundles برضه ياهو ده، يعني كله يعني اشتراك، حتى ذاته اشتراك fake هناك. يعني الناس قاعدين بيقول انا اشتراك fake، عرفتوا كيف؟ وانا ما اعرف الناس ده حنكم شنو، يعني حنكم شنو بالضبط كده، انا ما قادر نعرف. اما لو داير social بس، داير تستخدم عندك اسمه شنو ده، فيسبوك وواتساب بس، ما داير تخش يوتيوب وتيك توك، فعندك بتاع اسمه شنو 3 دولار في الشهر، عرفت كيف؟ يعني بس تشتغل بالشهر انتهت، تجدد تاني، يعني ما في حاجة كده ولا كده. حبيت نوضح الرسالة للناس اللي طبعا بيقول لك يا اخي والله انت سافرت انت اتخيرت، والمهم برسلوا لك يعني ما بترجع، بقيت يعني بلقوك اونلاين، حتى لو زول رسل لك ما بترجع. نحن هنا لو الزول نايم بخلي شبكته فاتح. Sina budi, sijuti kufanya maamuzi. ما دام انت قاعد تدفع شهر كامل ده، شبكته يكون فاتح 24 ساعة. فالناس ما تزعل. Kumbe kuna watu.